ناس مليح، دلنا عليكم، قال لنا الدار هذه ما نمشيو نشوفوها. شنو احوالكم؟ الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله يا ربي. الحمد لله، نقولوا ديما الحمد لله. نقولوا ديما الحمد لله. الحمد لله. 13 سنة نسكن هكا في تونس. شنو؟ 13 سنة. 13 سنة من مارس على الحالة 2011 هذه. نسكن هكا. 13 سنة تخدم. من مارس 2011 نسكن هكا، ولا والي ولا معتمد، ما خليت لا شكون جريت ولا شكون جيت، وجوه وطلوا. صلي على النبي. الماء هكا دايما في الكاوتشو 170 متر. الراجل عطيني الماء، يرحم والديك والديه، من عبي حال ما يعني عطيش. حد ما جاكم، حد ما طلع عليكم؟ ما جاني حد، مشيت جريت handicapée وهي عامله جلطه، عندي اوراقي موجودين، dossier كامل نوريهولك تو موجود، كل شيء على عينيك. عندي مرض مزمن. تعرف الرابطه. أنا نخدم في دار، نمشي عليك 40 في الجمعة. ما يصيرش. الخدمة مش عيب راهي. ماهيش عيب، صحيح. انا ما راجل، تحبهمش، انا ما ما بناتي ما تحبهمش. نحبهاش. نقول لك حاجة، مادامك توكل في صغارك في رزق الحلال، مادامك توكل في صغارك في لقمة حلال، صغارك ما ينجموا يكونوا كان فخورين بيك راهو، ويقولوا محليها امي تعبه على خاطرنا وما مدتش يدها للطلبة على خاطرنا. ما يحبونيش نخدم هكاك خاطر يشوفوني كيش نتعب ويشوفوا شنو يصير فيا كي نتعب. لباس. كي لباس. نتحرك برشا. لباس، كل شيء هون على لا، خاطر كل شيء هو على الصغار. خاطر بناتي والله اختي، انا كل شيء هو، كل شيء هو. ما تتصوريش انت في بالك قدرني عليه ربي، نخدم على خاطر بناتي. مش نكذب عليك، نحب نخدم على روحي، نعمل دار لصغاري. امنيتي الوحيدة في الدنيا هذه نطلب من ربي يرزقني، ربي يعطيني محل السترة اكا، ما نحب حتى شيء. محل السترة. لا أكا. تواليت خاطر عندي، لا كوجينه كنسي، لا عندي دوش كنسي. انا بس ما تو تشوف، نحسش باش تو عليك ندوش تو. لبناتي في الكوجينه برا يشوفوها بناتي تو باش يدوشوا سامحني غادي. اختي. في الكوجينه. اي هو. سامحني. المعتمد نتاع قرنباليا. مشى له راجلي باش على خدمة وعلى الدار باش يعاونوا على تحسين مسكن والكل. قالوا انت هم لاباس عليك تخدم في اربع خدم. واللي اي شو مشى يعني يخدم في أربع خدم؟ يخدم في اربع خدم. هاك جيتوا على غفلة لقيتو كيش قاعد. انا الوحيد نخدم قلت 4 ايام في الجمعة. اعانه من حقه مثلا ياخذ اي انسان معاق ولا حاجة. قسما بالله لا عطاها لي. والاعانة قفة، راهي قفة شوية فيها ما قضية. فيها شيء. انا ما عينيش باه، نحب الدار، نحب يعاوني على دار، نستر بناتي. ادخلي مدام هالة، صوري بناتي، ادخلي للدار شوفيني وين نرقد، ما يسالش. يا سيد المعتمد، سيد المعتمد، ما نعرفش الحق، عينيك كيف عينينا ولا عندك عينين اخرين تربيهم؟ لا ما يعبرونيش. ولا عندك نظرة أخرى معناها؟ ما يسالش، جرب نهار سيد المعتمد، جيب صغيراتك بيتهم انا ليلة يتضيفوا. ما يسالش، قولوا صب مطر. وشوف معناها يجي نهار تصب المطر ويجي تفرج. ليلة بارك ليلة. هيا هيا. ليلة. شوف. أكاهو. اغش اغش. باش نتحصروا كل فيلم ليلة برك يجيني ليلة مطر يطل عليه ولا نهار سخانة أكاهو. معناها لا في السخانة حالكم حال ولا في الشتاء حالكم حال. نقول ديما الحمد لله على هذا ولا أكثر، ديما الحمد لله، نقول حتى ديما الحمد لله ونعم بالله، نحمد ربي. ايش خير من الحمد لله؟ انتم تبيتوا كل مع بعضكم؟ مع هنا؟ بعض. oui. انت وراجلك وصغارك. اختي هاله، عبارة كريه في المرمى، بني لهنا وبني غادي، انا غادي والمدام غادي. ها جيت عبارة شفت كريه في فيهم المرمى. أربعة جراري ماناش مخبيين عليه. معتمد ولد البارح في المعتمديه يعطوا فيك العيال تاع التضامن، عطوه فلوس 250 وعطوه bon نتاع 50. وانت حتى شيء. اعطوني bon نتاع 75 كان فيه، قال لي ماخ واللي عنده 40 نعجة ويغزو الشهريات يعس في زوج سواني عطوه. حاجة شبيه. هي غيظها حالي امي، غيظها حالي 13 سنة بنتها ملوحه في كوخ 13 سنة. حاجة علاش تبكي انت؟ دقيقة. على بنتي. شبيها بنتك؟ محتاجة، ما كانش العيلة وجهد باش نقاوموا، بوها ميت، تمشي لتونس تبات تصب الدواء، بناتها يباتوا وحدهم. كنقول لك مدام. صب الدواء نتاع شنو؟ هي مريضة. الدواء نتاع العروق تاع شنو؟ تقول اللي قلت لك انا بعد جلطة جالي ولا التهاب في الاعصاب. ما خليش ندور بها. مشيت نخدم باش يعملوا لي carnet نتاع كلام، نظف femme de ménage، نظف شوي ولا نحاولوا الشهرية. قالوا له مرتك يصبوا عليه، قال لهم مرتي بال carnet هذاك يلزمها باش تاخذ دواء، بلا carnet هذاك راني ما نعيشش بلا carnet سنة اساس ما نعيشش. قدرة ربي انا عايشه. تو كنت تخدم 4 ايام في الجمعة، 4 ايام. ها؟ 4 ايام باش تمشي زازيو يا سيدي. قول قداش تاخذ في النهار؟ قداش سامحني؟ تعطي فيه في 25000. 25 في النهار، في ال4 ايام قداش؟ 100000 في الشهر. 400000 شكون باش يعيشوا 400000؟ يعيشوك انت تنجم تعيش ب 400000 وفي البلاصة هذه اللي هي مش دار معناها تنجم تعيش سيادتك سيد معتمد. يما هو بالمعقول، ما يناس بالمعقول تفهم شنو هذا؟ تصب الدر تصب تو في خير، ذا المعون اللي تاكل فيه ذا الناس اللي حطته للقطره باش يعطيك القطرة. هاي ترجع فيهم وترجع فيهم. هو هما يقطروا قاعدين يرقعوا فيهم ترقيع. هذه تجري بالجري فوق راس الطفلة الكبيرة. معناها هذاك اسمع في بالك تنجم تخرج فار ولا جربوع. والله جربوع ارحم لي منقوبه الوحدة. منقوبه تخرج كل شيء. الفراس جرب حصلتي ما في بالك مش موجودين هكا، احنا ممنوعين منهم غير هو واحد ينظف ويتحرك. شنو تطلب من ربي؟ نطلب من ربي دار اكاهو، نقول يا ربي ولك نحب دار اكاهو، دار كي ندادي اكاهو، دار ليا ولبناتي كي ندادي اكاهو، هذاك شنو نحب انا. دار نحب نحس، نحب ندوش في داري، نحب نعمل تواليت في داري، دار نحب تواليت، نحب تواليت، بنتي تقعد في تواليت، ما عنديش تواليت. بيت راحة فماش. نوريك وين نعمل تواليت؟ اي نوريك، ما يسالش، هاي معاي مدام هاي. شو نوريك وين نعمل تواليت؟ قزديرة تواليتي. تواليتي قزديرة. هاي تواليت. هاي تواليتي مدام هاي. قصدرية متقية. هذيك تواليتي.